عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في الفيديو الثانية متاعنا. وي ثاني على خاطر عملنا فيديو واحدة أخرى وكان فلتوها تنجموا تفرجوا فيها هنا. في الفيديو الثانية متاعنا باش نتعرفوا على ان اوتر نوفو برودوي دو الكاتيل وان توتش اللي هو ان سمارت فون اسمه لو بيكسي 3 لو بيكسي 3 4 بوس. لو بيكسي 3 4 بوس هو نوفو سمارت فون باغ الكاتيل وان توتش ا بروميير بري وكان تعرفوا قداش هو الوغ هذا الباكو نتاع البيكسي 3 4 بوس نحلوه. نلقاو اول حاجه تعرضنا هي لو تيرمينال اون كيستيون نتاعنا اللي هو لو بيكسي 3 4 بوس. نذكروا الفيرسيون اللي عندنا لا فيرسيون نوار، موجودين دوت كولور سون ديسپونيبل. بعد ما نحلوا الباكو نلقاو بعض الشارجور وليكوتور اللي هما حاجات اوردينير ونلقاو مع اي سمارت فون. لو بلوس هنا سي كو الكاتيل نوز اوفر اون كوك دو بروتيكسيون غراتويت واللي هي نجموا نبدلوا بها الكولور نتاع التليفون تاعنا. باغ اكزومبل هنا تليفون اكحل نجموا نردوه ابيض، مي اوسي سا سير باش نحميو التليفون تاعنا من بوتنسيال شوت ولا تيحه. دونك ابار هذا الكل لو تليفون ان كيستيون في وسطو اوسي اون كارت ميموار دو 4 جيجا اوفيرت. لو بيكسي 3 حتى شي هنا اموره باهيه، سوف كو كي نشوفوا نقراو في الباكو لي بروميس تاع التليفون هذوما كبار برشا. التليفون على الباكو نجموا نقراو اللي هو فيه 3 جي بلس جوسكا 21 ميجا بيت بار سكوند، فيه واي فاي، فيه اندرويد كيت كات، ونجموا نعملوا ميزاجور حتى شي الاندرويد لولي بوب، نجموا نحلوا عليه لي زابليكاسيون اندرويد الكل. هاو باش نخدموا تليفون اي اون ديكوفر سي لي فريمون على اوتور ولا. لو بيكسي 3 4 بوس تحل. Je suis agréablement surpris par la fluidité de l'interface utilisateur. Elle est infacro, c'est Android 4.4.2 KitKat. Nous avons mis à jour l'Android Lollipop, les versions d'Android بعد ما نشريو التليفون. Mais pour le moment, هذا هو KitKat avec une surcouche personnalisée par Alcatel One Touch. Ce qui est vraiment surprenant, هي أكثر حاجة تنرفزني كي نشري سمارت فون جديد هي أنك تنستالي les applications الكل. سيرت بالسينكرونيزاسيون والكلاود وغيره تحط الكونت تيليشارجي لك ليزابليكاسيون الكل. اما كي تشري تليفون جديد في تونس افيك نوت كونيكسيون يحب لك او موان 3 ساعتين 3 وهو يتيليشارجي في ليزابليكاسيون بعد كونفيغوريهم اكسيتيرا. لو بوين فور نتاع التليفون هذايا اللي يا بلوزيور فوار انورميمون دابليكاسيون اللي هما الناس الكل تستعملهم ابوبري ديجا انستالي في التليفون تاعنا. مثلا نلقاو انتي فيروس، نلقاو فايبر، نلقاو كروم كوم نافيغاتور، نلقاو لو كلافيي سويفت كي اي با لو كلافيي اوريجينال اندرويد، نلقاو بي بي ام، فايبر، واتساب، toute la panoplie des applications Google et Shazam pour reconnaître les chansons, une série ومقسمين déjà في des dossiers نشوفهم في l'écran d'accueil. فما le dossier outils جنبو le dossier social في فيسبوك، واتساب، تويتر، فليبورد، فايبر ولا بي بي ام. مثلا نلقاو سيبور اللي فيه شازام وديزر بور ايكوتي de la musique ولا راديو لابليكاسيون راديو خاطر التليفون تاعنا فيه لا راديو اف ام. مي لي بوين فور نتاعو فالاسيستونس نلقاو ديجا دروب بوكس انستالي، لا سوفغارد انترنت، لي ميزاجور سيستيم، ان انتي فيروس، كل شيء هذا كله انستالي. Alors كيف ما قلنا التليفون فلويد مي بور une utilisation simple كيف ما نشوفوا لي منيو وغيره. حابين نشوفوا كان سي اون بوس لي شوز ان بو فير لو ديفيسيل ونشوفوا مثلا لي كاركتيرستيك نتاع التليفون ولا لا رابيديتي نتاعو. مثلا في ليكتور دون فيديو دخلنا لا باج ولا لا chaîne officielle de Alcatel One Touch et on va prendre une vidéo au hasard. نتفرجوا فيها. La rotation de l'écran s'est faite rapidement, حاجة مش obligatoirement نلقاها في التليفونات الكل. Le téléphone fait plusieurs applications installées déjà par défaut. Parmi les applications, à part les applications de base, il y a quelques applications de jeux. Il y a Bubble Bash 3, Kingdom and Lords, Little Big City ou Spider-Man Ultimate. On va prendre une au hasard, Little Big City par exemple. Peut-être l'application. On va faire reprendre. On va voir le jeu نتاعنا تتحرك d'une façon très fluide. نجمو نتحركو في la carte نتاع الجو وغيره. هذا هو دونك التليفون نتاعنا. الحاجه الاخرى اللي نحب نشوفوها اللي هي لو اباري فوتو. لو بيكسي 3 4 بوس فيه ان اباري فوتو دو 3 ميجا بيكسل في l'appareil photo arrière وفي un appareil photo VGA في الفرونتال. دونك نجربوا l'application photo.
هذه l'application photo نتاعنا نجمو نبدلو نكتيفيو الفلاش والا لا. وعندنا في les réglages نجمو نختارو détection des visages, le son du déclenchement هذيك كي تاخد تصوير تعمل شتك. والا نجمو on applique des filtres, فما une série de filtres موجودين ديجا في التليفون. والا la vue panoramique. التليفون زاد يعمل فيه مود فيديو، اذا نحبوا نصوروا فيديو يلسوفي باش ننزلوا هنا. ابار لي اوبسيون اللي شفناهم الكل لي كاركتيرستيك الاخرين، لو بيكسي 3 4 بوس في نوتر اوبسيون اللي هو سي ان سمارت فون مي اوسي دوبل سيم، هكاك تنجموا بروفيتي دي ديفيرونت اوفر نتاع لي ديفيرونت اوبيراتور. ولا تو سامبلومون اذا كان عندكم نمرو للخدمه ونمرو بيرسونيل تنجموا زوز يدخلوا في لو بيكسي 3 4 بوس. Donc, pour conclure, il y a un petit budget où vous profitez des avantages qu'offre un smartphone qui fait 3G+, jusqu'à 21 mégabits par seconde, ou la Wi-Fi, ou les applications Android, Pixi 3 4 pouces est le choix à faire. كان علينا ما نقول لكم كان بسلامة ونتقابلوا في فيديو واحد.